إذا ما أردت الدهر تقرأ فاستعذ جهارا من الشيطان بالله مسجلا. على ما أتى في النحل يسرا وإن تزد لربك تنزيها فلست مجهلا. وقد ذكروا لفظ الرسول فلم يزد ولو صح هذا النقل لم يبق مجملا. وفيه مقال في الأصول فروعه فلا تعد منها باسقا ومضللا. وإخفاؤه فصل أباه وعاتنا وكم من فتى كالمهدوي فيه أعملا.